من رسالة المدرسة إنها بتقدم تعليم دولي بس في بيئة محلية. هي الانترناشونال بكالوريا، شهادة البكالوريا الدولية، بتحتوي على 3 برامج، برنامج يخص المرحلة الابتدائية، وبرنامج يخص المرحلة الإعدادية، واخيرا برنامج الدبلومه الدوليه اللي هو الجزء الاخراني للمرحله الثانويه. جرينلاند تعتبر المدرسه الوحيده في مصر اللي اوثورايز للثلاثه بروجرامز باللغتين الانجليزي والفرنساوي. اهم حاجه في نظام الاي بي هو انه انترناشونال بجد. الاي بي ميشن ستيتمنت نفسها هي حاطه الستودنت والديفلوبمنت بتاع الستودنت نفسه في السنتر بتاع المودلز بتاعتها كلها. الاي بي ادكيشن مش زي اني اذر ادكيشن. انا بخش المدرسه بعد الامتحان بشويه خلاص هنسى المعلومات اللي جات لي، بس it's not about معلومات، it's about a person وan individual وشخصية. It gives us skills، فأنا مش هنسى ازاي اعمل presentation، مش هنسى ازاي اعرف نفسي على حد مهم من غير ما رجلي تخبط في بعض، مش هنسى ازاي اقنع اللي قدامي بوجهة نظري باحترام وكل حاجة، بس انا عندي 18 سنة هو عنده 30 سنة واقتنع برأيي في الاخر. Because I learned how to give a good argument، I learned how to speak، how to present myself، I learned كل الحاجات دي. Ce qui rend l'école particulièrement unique, c'est à la base la déclaration de mission. Nous voulions garder l'identité qui est la nôtre. En particulier, les élèves qui sont égyptiens dans l'école ne devaient pas avoir à changer de personnalité ou d'intégrité. Ils devaient rester ce qu'ils étaient. Et en même temps, ils devaient s'ouvrir sur le monde et pouvoir accéder à des niveaux d'éducation qui soient des niveaux internationaux. أدهم لما دخل PYP ونادين دخلت في MYP تقريبا قبل السنة ما تخلص وبدأت ألاحظ الفرق اللي حصل على أولاد والتشينج اللي حصل لهم أدهم أو نادين قبل السنة ما تخلص بعد 3-4 شهور. هدية من عند ربنا إن أنا ألاقي مكان أشوف بناتي يطلعوا الحاجة اللي أنا كنت حقيقي أتمنى إن هم يبقوها. أحسن قرار خدته عشان المدرسة هنا مش مجرد تعليم كواليتي بتاعته أو جودة بتاعته عالية أو مختلفة. المدرسة بتدي شخصية للبنت أو للولد، بتخليهم يبقوا يتحولوا في الآخر يخرجوا ناس ليهم مكان في الدنيا، زي كان يقدروا يعملوا مكان لنفسهم في الدنيا دي بشخصيتهم. انا جيت المدرسه بقالي من MYP5 بقالي 3 سنين. اللي نقلني ان هناك لقيت ان نوع المدرسين او نوع الاداره او نوع المدرسه مش زي فاميلي كده مع بعض. او المدرسه هنا بتحسسك ان انت في ما بين عيلتك. انت بتحس ان انت مش بس في مدرسه، تحس ان انت يعني ان انت you're in a community، وان انت يعني you have a family، you have a second family. Nous vivons tous ensemble comme dans une famille. Nous connaissons très bien les parents de nos élèves, ils nous connaissent très bien. Et nous entretenons une relation je dirais même très amicale. الفكرة إنه كل التعليم يبقى through activities، مفيش direct teaching، مفيش. البروجرام بتاعنا is very different. كل يوم في تغيير، ممكن الـ teachers يبقوا بيعملوا activity، تاني يوم بيعملوا activity تانية، يبقى في differentiation inside the classrooms، يبقى كل جروب بيعمل activity مختلفة. ده اللي بيخلي الولاد الـ education is alive. من
أول الحاجات اللي المدرسة فكرت تعملها إنه تعمل سيستم للكواليتي أشورنس، وده كان من أسبابه إنه في مدارس كتير قوي كنا بنسمع إنه لما مدير بيسيب مدرسة المدرسة دي بيتغير السيستم فيها أو بينهار السيستم فيها، أو إن لما مدرس بيسيب كلاس لأي سبب من الأسباب الكلاس ده الأولاد ما بيعرفوش يكملوا. أكوردنجلي كانت من الحاجات اللي احنا فكرنا فيها ان احنا ازاي نضمن انه الكواليتي تبقى دايما مستمره ريجاردلس مين الشخص اللي بيشتغل. كلمه كويس ووحش donc on s'est adressé dans un premier temps à un organisme qui s'appelle le BSI, British Standard Institution de l'Angleterre, et nous sommes entrés dans un système de formation pour obtenir l'accréditation ISO. Cette accréditation nous permettait en fait d'établir une solide administration, un système de procédures qui puisse nous garantir au cours du temps la continuité de la qualité dans l'école. انت ازاي تتعلم من وانت صغير ان انت تنمي حاجه جواك اسمها كارينج، ازاي ان انت تبقى بترعى الناس التانيين، وازاي ان انت بتحس بيهم، يكون عندك امباثي ليهم. عملت كوميونتي سيرفيس مع الاورفنز، عملت لهم بيك سيل عشان نجمع فلوس ونشوف احتياجاتهم. لما بينزلوا يعملوا حاجات اللي هي كوميونتي سيرفيس خدمه المجتمع بيشوفوا الواقع بتاعنا الحقيقي. ابنك بيفتح معاك حديث مش طبيعي ان ولد عنده 7 سنين يجي يقول لك ان احنا عايزين نوفر فلوس عشان خاطر نشتري خروف عشان نديه للناس محتاجينه، او احنا رحنا مدرسه صم وبكم فاحنا اتعلمنا اشارات واحنا لازم نتعلم الاشارات عشان نساعدهم. عملنا احسن كوميونتي اند سيرفيس بروجكت في افريكا وميدل ايست، وخدنا البلاك بيرن اوورد اصلا من الانترناشونال بكالوريا. نعلم الولاد ازاي يطبقوا الدين في حياتهم، ازاي ان الدين ده مش منهج بتعلمه وما بستعملوش في حياتي، لا المفروض يغير اخلاقهم ويغير طريقه تصرفاتهم مع الناس ويخليهم الاعلم والاخلاق. نتائج الطلبة في جرينلاند دبلومة دايماً بتبقى أحسن من الورلد أفريج، وفي دفعة من الدفعات كانت نتائجها من أحسن 5% على مستوى العالم. أنا هدى الإمبابي وكنت أول دفعة في المدرسة، تخرجت سنة 2007، عملت أي بي دبلومة وجبت 41 out of 45، وده خلاني one of the top 3.6% في العالم. المدرسة طبعاً كانت أكبر سبب لأن أنا عملت كويس في الاي بي دبلومة، وده فتح لي أبواب كتير قوي زي أن أنا أخذ الscholarship بتاعت AUC وأن أنا بعد كده أتقبل في LSE. وأظن أن LSE بصوا برضو على grades المدرسة. قدمت with my grades على الجامعة and I got full scholarship NYU أبو ظبي which accepts only 4% of Apple. Le but de la mission, ce n'était pas simplement de faire une école, mais d'essayer de répandre cette mission au maximum. Donc, grâce à Dieu, on a eu la chance l'année dernière de pouvoir commencer un autre projet. Et c'est comme ça qu'est née en fait l'école de Zeid.